لكما رك عليكما جمع بينكما في خير. لما الام بيجي لها بنت صماء بتداريها وما بتجوزهاش، والله العظيم ما بيجوزوها، يقول لك هيجوزوها هي دي هبله. ان هي كانت بتبعت لي، بصي كانت بتبعت لي رساله الساعه 2 بالليل، وكميه رسائل ورن رهيب. يعني ممكن تفضل ترن بالساعتين 3، تبعت رسائل بالساعتين 3 كده، وانا ارد عليها رسائل برضه، كنت برد عليها بالرسائل برضه. البنت نفسها مخليه ناس كتيرة تتكلم، يخليها تعرف توصل للناس. ما هي سهل جدا انها توصل تبعت صورة البطاقة، تبعت شكوى على طول مباشرة، يكون في تواصل من خلال وهي على التليفون. المجلس مش بيروح يدور على حالة يلاقي فيها انتهاك وهو يتكلم عنها. الصم غير فاقد الأهلية، لكن هي اللي لازم تتقدم بأنها تطلب مساعدة المجلس. بس قلنا بقى ايه نسطرها. الوالد والوالده طبعا مش هيعيشوا لها طول العمر، وعشان نسوان اخواتها ما يبهدلوهاش في الشغل، والعيال كانوا مبهدلينها بقى، شيل الواد شيل البيت، فاهمه يا سعادتك؟ بدل ما يمرمطوها طالما ما فيش حاجه ايه سعادتك هتعملها، هتعمل ايه سعادتك؟ ما فهمناش الكلام، يعني ممكن في الكلام كله افهم كلمه بتتكلم على ايه بتاع، هتقول لي كذا كده عشان يعني زي كده. اسرتي فرض عليا واحد بيتكلم، لا احنا في الوقت ده بنتدخل، بنحاول نجيب الاسره، لا معلش بلاش النقطه دي. ليه؟ عشان ما يبقاش في مشاكل فيما بعد، انت مش هتعرف ايه مصيرها ولا احنا هنعرف ايه مصيرها. ممكن بعد شهر شهرين سنه سنتين، لان اللي جاي العريس ده يا اما حاجه من الاثنين، لو هو من العيله وجايبينه عشان في ورث وفي حاجه ومش عايزين الورث يطلع بره، يا اما ممكن ابن الجيران شاف البنت راح. انا من اولها بفصل، طب ما هو ممكن هيتجوزها شهر 2 3 بعد ما انت ما تموت هيطلقوا ويرميها، وهيرميها بعيال بقى والكلام ده كله. قال لي لا صم، انا ولد صم، البنات الصم مين يتجوزهم؟ احنا لازم احنا صم نتجوز من بعض. انا دلوقتي هجوز اسلام معايا عشان ظروفهم، عشان مثلا انا اراعي ولاده اراعيهم، حد خبط من الباب انا افتح لهم، لو خلفوا يعني مش هيعرفوا يتعاملوا مع البيبي او كده.